السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم في قناة طبختنا غير مع الشيف محمد صبري. وصفتنا اليوم المطبق، وصفة سهلة ولذيذة. معانا 2 كوب من الطحين، 3/4 كوب من المياه، معانا رشة ملح تقريبا نص معلقة كبيرة، ومعلقة ونص من الزيت. هنبتدي نجهز العجينة. نحط عليها طبعا زيت خفيف فوق، ونسيبها تريح أقل حاجة ساعتين. كل ما بتقعد فترة كبيرة كل ما العجينة بتبقى كويسة. معانا طبعا كرات وبصل أخضر وطماطم وفلفل أخضر. هنبتدي نقطع الكرات. قطع البصل أخضر، ونقطع الطماطم. طبعا المقادير موجودة في صندوق الوصف يا جماعة. طبعا الإضافة اللي أنا ضفتها اليوم، بضيف دجاج مسلوق، هذا صدر صغير من الدجاج المسلوق، وجبنة موزاريلا. لكن أساس المطبق اللي هو الخضار، طبعا خضار مع البيض. هذا فلفل أخضر، وآدي البيض. طبعا بنحط كل بيضة لحالها، على أساس لو البيضة مش كويسة ما تتخلطش بالبيض التاني. وآدي الملح. دلوقتي خضارنا جاهز للحشو. هنبتدي نفرد العجينة. طبعا بالنسبة للعجينة كل ما بتقعد فترة أكتر كل ما بتبقى كويسة طبعا. معانا ورقة سبرينج رول، وآدي الحشو بتاعنا. ادي الجبنة الموزاريلا. طبعا اللي حابب يضيف فلفل حار ده عملية اختيارية، مفيش مشكلة.
وصفتنا طبعا اليوم وصفة خفيفة ولذيذة. ندعوكم طبعا يا جماعة الاشتراك في القناة، تفعيل زر الجرس، والاعجاب بالفيديو اذا عجبكم. اي استفسار او اي حاجة اكتبوا لنا في التعليقات. هنبتدي نحمره. يا جمال ويا جمال، شايفين يا جماعة؟ حاجة بصراحة تفتح النفس. هنبتدي نقطعه. ادي طبقنا يا جماعة خلص. إن أعجبك الفيديو لا تنسى الإعجاب والاشتراك في القناة.